السلام عليكم الخوت، بخير مزيانين، اموركم مزيان، راكم ديما تكونوا مزيان. نقدموا لكم هاد الماكينة ديال الفوشار، فيها جوج ديال القلايات، قلايه جهة ديال الملونة وجهه ديال البيضاء، وفيها دوك الطبيقات les étagères، يعني الاولى والثانية. الا بغيتي دير فيها اي حاجة، بيمويات اولا الزريعه وكاوكا ولا اللي بغيتي، اي حاجة يمكن لك تعاون بها. يعني المشاريع مكمول ديال المدارس، حنا دايرين لكم هاد التصاورات هادو على حساب الوليدات. عاوتاني سواقة جديدة ديال المدارس، وليد هز الدراوغه ديال المدرسة زعما، يعني داكشي ديكور زوين تبارك الله، اللهم بارك. نتوما كما كتشوفوا معنا، يعني خديمه مشروع مربح. المهم هذا مشروع اللي بغى يخدم على راسو في هاد الايامات ديال المدارس، عاوتاني يعني خدام 100% باذن الله، خدام في السويقات، خدام في اي بلاصة، في اي مكان بغيتي تحطها فيه، وفي نفس الوقت متنقله، عندها الرويدات ديالها كدور بها فيما بغيتي تنقل بها. نتوما كما كتشوفوا البيصه، اللهم بارك، خديمه نقية، مشروع مربح. هاد البيصه ان شاء الله غادي نصيفطوها لاكادير لمولاها، غادي ان شاء الله غادي تمشي غير في الكار، حنا غادي نديمونطيوها نفتحوها وغادي تشوفوا الخديمه كيفاش دايرة. انا غادي نسيي لكم دابا هاد الضو، حنا زدنا واحد الاشهار ديالها بوب كورن، ولكن في نفس الوقت كيشعل بالضوء الالوان من الداخل، الضوء الالوان دايرينها من الداخل، وهاد بوب كورن كما كتشوفوها كتشعل بالضوء ديال الالوان. يعني خديمه تبارك الله اللهم بارك، راه شي خديمه professionnelle، شي حاجة ديال معلميه ماشي ديال الدبازه. خلينا من الخدمة ديال الدبازه، ها انا بوب كورن وفي نفس الوقت كتشعل بالضوء الالوان. انا غادي نسيها لكم وغادي تشوفوا الخدمة كيفاش دايرة، وانا معاكم الخوت، خليكم معنا. المهم هانتوما الخوت كما كتشوفوا معنا الضوء ديال الالوان ديالها، اللهم بارك. شفتوا الخدمة اللي قلت لكم، راه ماشي غير اجي ونزل هاد الاشهار، هذا الاشهار راه صعيب على اي واحد باش يصاوبو، ولا صوبو راه يحمقو. باش نبين لكم شنو كاين، هانتوما اللهم بارك. حنا ما كنديروش الخدمة ديال الدبازه، كنديروا الخدمة ديال ال professionnel، ديال المعلميه. الواجهات بربعه، خلينا من الخدمة العشوائية خوتي، اللهم بارك ويزيد في ذلك. انا نزومي لكم مزيان على الضوء الالوان تبارك الله اللهم بارك. والسطح ديالها نقطة الماء ما كتدخلش، فين جواني نقطة تخليها في الشتاء ما كاينش يدخل الماء، وهنايا الضوء ديالها تا هو ما كاينش يدخل ليه الماء، كلشي داكشي مجوان جواني تبارك الله اللهم بارك. نتوما كما كتشوفوا معنا الاشهار ديالها تبارك الله طلع ناضي، داكشي هادشي اللي كاين اخوتي. والضو ديالها ديال التحت عاوتاني تا هو راه بوحديتو، ها الضو ديالها ديال التحت نتوما تبارك الله النهار. عاوتاني الا بغيتي الضو الالوان ما تخدموش، راه عنده طفايه ديالو، انا طفيتو، كل واحد عنده المقاصه ديالو من توقفو. وانا عاوتاني هذا الضو ديال التحت انا نخدم لك غير الفوق عاوتاني، داكشي اللهم بارك ويزيد في ذلك. خديمه مغيزه، الله يسخر المولى ان شاء الله. غادي تمشي لاكادير هادي ويسهل عليه. هنايا ها هو المطيره ديالها، الغاز ديالها، المسائل كلشي اوري. هادشي اللي كاين، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. خليكم معنا مازال نزيد نكملوا الفيديو ونفتحوها كاع حنايا pièce détachée ونكملوا معكم الفيديو. المهم pièce الخوت هي كما كتشوفوا معنا، هي مفتوحة دابا، الفيترينا بوحديتها، 2 دقائق ما تفوتهاش في المونتاج ديالها، عندها غير بعض البولونات باش كتركبها، بعض البولونات باش تركب الفيترينا. الرواد حنا حيدناهم ما بقاوش منهم ان شاء الله. غادي تمشي غير في الكار، تمشي في الكار ان شاء الله حتى لاكادير هادي، الله يسخر المولى. والفيترينا هانتوما كما كتشوفوا الخوت، plafond ديالها السطح من الفوق، هانتوما كما كتشوفوا راه جواني داكشي راه تبارك الله ريغولا، داكشي ناضي اللهم بارك، الله يسخر لاي واحد. وخوتي الا بغاو شي واحد شي فيترينا بحال هكا كما كتشوفوها نوجدوها له، هو لو بغى مثلا بلا ما يزيد عليه هاد الغلف وهاد الشيء كامل، مثلا يصوب هو الكويدر ديالو في الدار، في عند شي soudeur ولا عند شي واحد اختصاص في هاد الشيء هذا، وحنا نوجدو له غير الفيترينا، راه كنوجدو داكشي pièce détachée، اي pièce بغيتيها مرحبا. المهم هادشي اللي كاين الخوت، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به، النمرة ديال الهاتف راه كنخليها في اسفل الفيديو، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. وهادشي اللي كاين الخوت، اللي بغى شي pièce مرحبا به. وعندي وحدايا واجدة ما خدامين فيها، اللي بغى يتواصل معايا هي كاينه واجدة، النمرة ديالها هي في اسفل الفيديو. اللي بغى يدخل عندي للواتساب مرحبا، نصيفط لكم الموديلات، اللي بغى عجباتو شي موديل واحد اخر مغير على هذا راه كنوجدوه، ديال الصوفا ديال اي ماكينة كما كان النوع ديالها كنوجدوه، والتوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل. هادشي اللي كاين الخوت، والسلام عليكم.